حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. اكتشفنا مثلا انه في جهتين تصرح لنفس الشيء، او جهه مثلا تصرح لشيء بس الجهه الثانيه تقول لك لا ما تقدر. يعني ليش سلاح حدودنا لهم دور في هذه المدينه؟ هذا وسط المدينه، هذا المفروض يكون منتزه، المفروض يكون الشاطئ مكتمل. 1800 كيلو متر هي طول سواحل المملكة على كنز ضخم ومذهل يدعى البحر الأحمر. من بين كل الدول المطلة على البحر الأحمر، السعودية هي صاحبة أكبر سواحل مطلة على تلك المنطقة المذهلة بالحياة البحرية المتنوعة ذات الشعب المرجانية الخلابة، واللي تحتضن قرابة 1000 جزيرة طبيعية غير ملموسة. والعجيب أن هذه الدولة صاحبة أكبر سواحل مطلة على البحر الأحمر تكاد تكون أقل المستفيدين من ثرواته وخيراته. يعني يا جماعة البحر الأحمر، أنا أحب البحر وأنا رجل البحر وأصحابي كلهم يعرفوا أني أحب البحر. كنا معطين ظهرنا للبحر. اسأل السعوديين وش يعرفوا على البحر، قلة منهم يعرفوا البحر الأحمر. كنا معطين ظهرنا للبحر الأحمر كله، ما بقول لك الخليج، البحر الأحمر كله معطينا. والأمير عقدنا ورش عمل في البحر الأحمر، جابنا الوزراء وعقدنا في صلب البحر الأحمر ورش عشان نعيش الثروة الحقيقية. كل هالممكنات حرام، غيرنا يملك عشر ممكناتنا وطايرين فيها طيرة، حنا يكون عندنا هالممكنات وهالثروة، هالمزيج السحري، معنا نسميه مزيج سحري للسياحة، الشمس والبحر والجزر والرمل والبيئة والشعب السعودي الكريم المضياف. ايش تبغى احسن من كذا؟ سمو ولي العهد يعني يرى انه دائما البحر الاحمر هذه يعني ثروة وطنية ما استثمرت، وفيها من الكنوز التي يعني لم يتم استغلالها على مدى يعني اعوام عديدة. ما أعرف اللي، بس لو أنت تفتح الآن في جوجل وتشوف هالمحمية الربانية 40 كيلو حاميها الله، جنة من الجنات، وكل جزيرة فيها لها يعني طابعها الخاص، بحيث أنك لما تعيش فيها يمكن هذه أحد أندر المواقع المكانية اللي ممكن تشوفها من ناحية الجمال والطبيعة المتميزة اللي فيها. البحر الأحمر من أفضل الأماكن اللي أنا شفتها الصراحة. يعني شفت أماكن كثيرة حول العالم بالنسبة للبيئة، الشعب المرجانية والبحر والذا، هذه من أفضل الأماكن الموجودة، ولسه الآن موجود قليل من اللي نعرفه، شيء قليل جدا من الموجود. جدة هي أكبر المدن السعودية على ساحل البحر الأحمر، لكن لما تبحث عن الواجهات البحرية المخصصة لسكان المدينة ستجدها محدودة جدا. هذا الوضع عبارة عن إرث متراكم من سنين وصعب تصحيحه في يوم وليلة. لذلك كانت تطلعات المسؤولين عن هذا الملف هي عملية تصحيح تدريجية تبدأ بمساحات صغيرة، لكن المفاجأة أن الطرف الآخر كان يحثهم على أخذ المزيد لصالح المواطن، حتى لو كان هذا على حساب أجهزة حكومية سيادية. يعني احنا عرضنا على سموه بتوجيه منه كيف نرى البحر، بس شرح ولم يكن تفصيل يعني ودراسات. بدأنا من خليج الملك سلمان أقصى الشمال إلى بحيرات، إلى الكورنيش الأوسط، وطبعا مع الاستفسار عن المسافات وعن ما هو مخول، ما هو مفتوح للمواطنين. وكان من ضمن الخريطة كذا على استحياء حاطين خط كذا قدام قصر السلام، نبغى نسوي شوية منتزه. شاف سمو الأمير المنتزه هذا كذا، قال ليش هذا؟ قلت له هذا نبغى يعني عشان المياه تجي صريحة، يبغى يكون
الانحناءات مستمرة، فنبغى نعدل المنطقة هذه وحيطلع لنا شوية أرض زايدة، إذا تسمحون لنا نسووها حديقة. قال لا بالعكس، خذ أكثر، زيد المساحة هذه من الحديقة اللي قدام السلام وسوي شيء اسمه منتزه السلام. أول مفاجأة، يعني العادة كان يقولون لنا لا تأخذوا شيء من البحر، خلوا المنطقة هذه زي ما هي. الآن نأخذ ونسوي، وهذا اتجاه الآن. فأخذنا الأرض هذه أضفناها إلى مشاريع الواجهة البحرية للأمانة، واتجهنا تحت جنوب، وصلنا عند موقع سلاح الحدود، نطينا عنه، قلنا هذا سلاح الحدود. طبعا كان حيغمى عليه، قال لي ليش سلاح الحدود هنا؟ لهم دور في هذه المدينة، هذا وسط المدينة، هذا المفروض يكون منتزه، المفروض يكون الشاطئ مكتمل. قلت له لا، هذا مقطوع طال عمرك من نواحي أمنية. قال يعني ايش نواحي أمنية؟ هذه الأرض تضاف للواجهة البحرية. يعني ما صدقت، طالعت في الزملاء اللي معانا، ويعني ارجع اقول طال عمرك هذولا يعني صحيح كلامك؟ قلنا نستنى. نفس اليوم جانا التوجيه باستلام الموقع والتفاوض مع الزملاء في سلاح الحدود انه ينتقلوا الى مكان بعيد عن الواجهه البحريه. والحقيقه الان انضمت جزء كبير من الواجهه البحريه اليوم من الارض اللي هي جنوب فندق البارك حياة وغرب مقر الأمانة، أصبح الآن جزء من الواجهة البحرية الذي يدرس بالتوجيه من سمو ولي العهد. يعني اليوم عندنا، يعني صراحة لا أنا ولا اللي معايا يعني متوقعين النتيجة هذه. هذه القيود والحدود طبيعي تكون موجودة أثناء التفكير والتخطيط لمدينة جدة العريقة، المدينة المكتظة بآلاف المباني والمأهولة بملايين السكان. لكن ماذا لو كان التفكير والتخطيط لبقعة جديدة خالية من أي قيود أو حدود؟ إلى وين ممكن توصل طموحاتنا؟ وش ممكن نصنع في مكان بجمال وعظمة جزر البحر الأحمر؟ كيف ممكن نتعلم من محاولات التطوير السابقة اللي لم يكتب لها النجاح؟ كل الأسئلة السابقة ممكن نلاقي إجاباتها في كواليس أول اجتماع نوقش فيه مشروع البحر الأحمر. الاجتماع اللي استمر قرابة 20 ساعة، ناقشوا فيها دراسات الجدوى البيئية والاقتصادية، ناقشوا اختيار الجزر، وناقشوا حتى أعمار أعضاء المجلس الاستشاري. أول اجتماع عقد لمشروع البحر الأحمر كان في طنجة في المغرب، ودعينا نتوجه إلى طنجة، كان طويل العمر موجود هناك وسمو سيدي، ورحنا جلسنا يومين، وأول اجتماع وعرض عليه الأفكار اللي بدايتها عن المشروع، يعني الجزر، عدد الجزر، كيف نتجه، هل يعني نستثمر في كل الجزر أو بعض الجزر. عرضت علينا موضوع إنشاء الأدفايزري بورد للبحر الأحمر، المجلس الاستشاري، يعني ومواضيع مختلفة. يعني أذكر كنا ندخل الدنيا نهار ونطلع الدنيا نهار، هذا اللي أذكره. فكل هذه الطموحات والتطلعات اللي كانت عند سمو الأمير بدينا على تنفيذها، كيف نقدر نحط الخطط الكاملة والواضحة ومناقشة الخطط هذه. يعني ما هو يجي الأمير يقول هذا الهدف وأنتم سووه، لا، يدخل معنا في التخطيط، ولازم الكل يقتنع هل هو هذه الخطط الصحيحة ولا لا. يعني أذكر مثلا في مشاريع كثيرة كانت سابقا وللأسف لم تنجح. السبب الأساسي الأول أنه كانوا يبتدوا في الماستر بلان، أنه شكل المكان يكون جميل، بعدين لما يبتدون يسوونه تطلع كل الأخطاء وتطلع المشاكل وما تنجح معظم هذه المشاريع، أو ما نجحت معظم هذه المشاريع. اللي سويناه تحت قيادة سمو الأمير في صندوق الاستثمارات العامة، بدينا في التخطيط ونجلس نسوي feasibility studies اللي هي دراسات جدوى الاقتصادية، جدوى البيئية، من كل أنواع دراسة الجدوى نسويها وندخل في كل التفاصيل هذه. فلذلك مثلا مشروع زي نيوم أو القدية أو البحر الأحمر أخذ فترة طويلة في التخطيط،
إلى أن نقدر نوصل إلى الفاينل ماستر بلان. وكانت أول اجتماع للمجلس سمو الأمير بالنسبة لي كان يعني شبه إعلان المسيرة، إعلان بداية الرحلة. والنقاشات كانت عميقة جدا يعني من كل صنف، وبكل صراحة كان يقود النقاش سمو الأمير. من ذكرياتي ذيك الليلة وإحنا نناقش كنا نستعرض أسماء وصور المجلس الاستشاري، الصور والسي في حق كل واحد، والنقاش كان مفتوح تماما. وحتى سمو الأمير اقترح في وسط النقاش قال لا حطوهم وكل واحد يعطي علامة على أساس يكون يعني الايفالويشن يعني بدون أي تأثير، لا تقولوا، كل واحد يحط العلامة اللي حقه وبعدين نستعرضها. فجاء وقت هذا كم حصل علامة، الشخص هذا فلان. فكان في واحد أتذكر من المرشحين ياباني أنا ما اخترته، اللي يقول من اللي ما، فقال ليش ما اخترت يا نظمي؟ أحس إنه يعني كبير في السن يعني ونحتاج إلى دماء. قال لي كم عمرك أنت؟ سؤال في الصميم. قال لي كم عمرك أنت؟ أنا كان عمري أيامها 63. قال لي تدري هذا عمره كم؟ 61. ترى ما هو أعمار، ترى معرفة وعلم. فأنت اعتبرته كبير وأنت أكبر منه. فكان يعني on the spot، طبعا ما أعطاني فرصة. قال يعني حجتك ضعيفة والضعف فيها أنت شخصيا. فكان نقاش منفتح جميل يعني، طبعا ما كان فيه أي إحراج ولا شيء. رحت لسمو الأمير في واحدة من إجازاته الخاصة، وإذا ما كنت غلطان أنا ومعالي أحمد الخطيب رحنا عند سمو الأمير. كانت عندنا الخرايط حقت نيوم والخرايط حقت البحر الأحمر وخرايط القدية، وكنا جالسين على الطاولة، أنا أحمد هنا وأنا هنا وسمو الأمير طبعا مقابلينه. وكان يقول هنا نبغى نسوي الشيء هذا وهنا نبغى نسوي الشيء هذا. فكنت أكتب أنا بخط يدي على الخريطة. بعد ما خلصنا من الكتابة والتصور بشكل عام قلت لسمو الأمير هذا مناسبة تاريخية فلازم تكتب شيء وتوقع عليه. وبالفعل كتب عليها ووقع عليها. ذاك اليوم ذكرته في الموضوع هذا، وإن شاء الله أنه بتكون هذه الخرائط في المتحف الوطني بنحطها. شركة البحر الأحمر للتطوير أصبح اسمها اليوم شركة البحر الأحمر الدولية، واستحوذت على مشروع أمالة، الوجهة البحرية فائقة الفخامة اللي أعلنت السعودية عن تطويرها على سواحل البحر الأحمر. يضاف لهذا الاستحواذ إعلان شركة البحر الأحمر الدولية خططها لتطوير 10 مشاريع أخرى على كامل ساحل البحر الأحمر من أقصى الشمال وحتى أبعد نقطة في الجنوب. وكل تلك المشاريع سيكون محور اهتمامها الأول هو الحفاظ على بيئة البحر الأحمر التي لا تقدر بثمن. Whereas Red Sea is very much focused on sustainability and environmental considerations, and it's about ecotourism and nature, Amal is very much more focused on well-being. We're going to create certainly the regional hub for well-being. This is going to be the place to go to if you want, well-being. So be it physical, mental, cosmetic, you name it, this is the place to go. So very different focus to that of the Red Sea. And, again, both projects pre-COVID were already in these places. Post-COVID, the positioning and the focus of both projects becomes even more relevant. So from an Amala perspective, well-being is becoming increasingly important to the traveling population, to the world. And why? Because at the end of the day, COVID doesn't differentiate between socioeconomics. You can be very wealthy and still contract and die from COVID. What made a difference to people through the COVID period is their health. The healthier they were,
the more likely they were to overcome COVID should they be unfortunate enough to contract it. And I think today, and that's a clear trend, that is going to become an even more important focus for people when they travel. And back to the Red Sea is about the environment and nature. And again, COVID gave us pause to reflect on what's important in life. And I think people are going to take more responsible choices and want to go to places that are actually doing positive things for the environment. إلى منتصف 2020 كانت سفن الكروز تعبر أمام سواحلنا الطويلة دون أي منفعة اقتصادية أو سياحية للسعودية. 30 مليون سائح يستخدمون الكروز سنوياً، ولم تكن شواطئ السعودية ومدنها الساحلية جزء من مساراتهم. لكن كل ذلك تغير منذ عام 2020. إيش اللي صار؟ وقتها سموه قال حنفعل الكروز، فإحنا طبعاً يعني بدينا نشتغل على الكروز وقدرنا يعني نسرع الإجراءات على أساس أن نزلت فيها تسهيلات كثيرة على أساس نقدر نفعلها في خلال 30 يوم. لكن كان فيها مشاكل أكثر بكثير، يعني هيئة نقل من هنا، خفر السواحل من هنا، جمارك من هنا، وزارة البيئة من هنا، وزارة الرياضة بتصاريح بعض الرياضات المائية من هنا. يعني شيء معقد جدا جدا جدا. فسموه وجه في لحظتها وفي وقتها إنه مو بس أن نعمل اللي لازم نسويه عشان الكروز في هذاك الصيف، إنه كمان نشتغل على دراسة وش هي هذه المشاكل، وين الفجوات الموجودة، وين التضارب اللي موجود، وين يعني لما أنت عندك ترى اكتشفنا على فكرة في الدراسات اللي سويناها اشتغلت عليها الداخلية واشتغلنا عليها إحنا وزارة الرياضة وهيئة النقل، كلنا عملنا عليها. اكتشفنا مثلا إنه في جهتين تصرح لنفس الشيء، أو جهة مثلا تصرح لشيء بس الجهة الثانية تقول لك لا ما تقدر. يعني مثلا زي بعض الرياضات المائية، الاتحادات المعنية تقول لك تقدر تسبح هنا، بس خفر السواحل يقول لك لا ما تقدر تسبح هنا. فيعني في مشاكل أكبر بكثير، في حوكمة معقدة فيه. فوجه سموه أن نبدأ بدراسة المشاكل هذه وإيش أفضل آلية لحلها، وإيش أفضل آلية للحوكمة هذه. هل هي إنشاء جهة معنية توحد الحوكمة وتتأكد وتمكن هذه الأنشطة وتشرع الفجوات اللي موجودة؟ وفعلا طلع بهذا الاقتراح وعملنا على ذلك. فنظرة سموه دائما للمواضيع ما هي فقط يلا نحل الموضوع الحين ونسهلها إجراءاتها بشكل استثنائي وبس، لا، نسهل الحين عشان نقدر نوفر، بس في نفس الوقت على المدى الطويل نعدل الحوكمة، نعدل الاستثمار، نعدل البنية التحتية، نعدل الإجراءات، نعدل التشريعات، على أساس نعمل على ونكون بيئة عمل وبيئة تناسب طموحاتنا. السعودية اليوم قررت تستقبل البحر الأحمر بوجهها بدل ما كانت معطيته ظهرها. السعودية أسست شركة لتصنيع وتشغيل سفن الكروز، بدأت نشاطها بالفعل قبل 2 سنين. والسعودية ضاعفت الاستزراع السمكي في البحر الأحمر من 30,000 طن إلى 100,000 طن سنوياً. والسعودية أطلقت عدة وجهات بحرية مميزة في البحر الأحمر، يمكن من أبرزها مشروع البحر الأحمر وأمالة وسندالة، يكتمل أحدها في وقت مشاهدتك لهالحلقة، وتعتمد جميعها على الطاقة المتجددة بنسبة 100%، وتلتزم بصفر انبعاثات كربونية، لأن البحر الأحمر نعمة عظيمة وكل مكاسبنا ومصالحنا تتحقق بالحفاظ عليه. لا، أنا ما أعتقد أن فوق مصالح اقتصادية وجزر البحر الأحمر من أجل البيئة، لأن الجزر البحر الأحمر جمالها هي البيئة. يعني السائح لما يجي يروح جزر البحر الأحمر سواء سعودي أو غير سعودي يريد أن يستمتع بالبيئة، يريد شاطئ نظيف، يريد شعاب مرجانية حية، يريد مياه نظيفة، يريد ثروة سمكية جيدة. إذا دمرت البيئة أنت دمرت كل فرصك في السياحة.